غربي عربي عربي غربي، معي أنا نبيعة حضارة من أستراليا مباشرة. خذ حذرك من اثنين، جائع جمع قرشين وجاهل حفظ سطرين. بقلم الشاعر شرب البعيني في قصيدة بيروت، يدعوها الشاعر إلى أن تعرب عن حبها له، فالبعد يؤركه، يدعوها إلى احتضانه وإنقاذه من تشرده، سيما أن وجهها كان مقصده الدائم، بل هي قصيدته منذ أن احترف النطق. بيروت يا بيروت لا تترددي، قولي أحبك كي يعانقني غدي. أمضيت عمري كالرياح مشردا، لكن وجهك كان دوما مقصدي. وعدتيني ما زلت أنتظر اللقا، وتطوق نفسي لاحتضان الفرقد. منذ احترفت النطق أنت مقصدي، كل المدائن ضيعت عنوانها إليك يا بيروت يا وشم اليدي. وأيضا بقلم الشاعر شرب البعيني عن القدس، فهي رجاؤه بل الطب الشافي إذا ما حل به بلاء. هو بهاء بدهرة المدائن مغرم ويعاني في حبه الشقاء. آه يا ترنيمة القلب النقي، مغرم فيك وفي الصدر شقاء. قد مسحت الدمع عن خدي كي لا تقولي أنني أهوى البكاء. أنا ابن القدس، من مثلي أنا يتغنى بوجود العظماء. وإذ يجيء مكة بقلبه سكنا، يدعوها إلى أن يكون قلبه سكناها، وهو لن يغادرها لينهل منها بعض قداسة. ما إن سجدت فوق أرض المصطفى حتى تباهى العمر وانساب الهنا. هيا اسكني يا قبلة في قلبنا، من قال أنأى عنك يا بيت الهدى؟ لا لست أنأى، إني باق هنا هنا. أما دمشق المجد والعزة فهي لديه الحب والألق، دمشق الورد والحبق علقها قلبه منذ أن وجدت، فغدا ذلك الغارق في بحر حبها، ولتبقى حلمه الجميل والنجوم التي تضيء عتمة الليالي. يا شام لم أعشق سوى وطن سكانه الأمجاد لو نطقوا، أنت النجوم البيض في غسق، لولاك لا لم ينجل الغسق. والشمس أنت الشام يا بلدي، من قال أن الشمس تحترق؟ البحر حبك والحبيب أنا، ولكم غرقت وعافني الغرق. أما عن الرباط فهي عشق قلبه، مد لها اليد كي تنقش هذا العشق عليها. أخبرتها سرا، عيوني قد تشي، هذه الرباط حب قلب عاشق. أحببت اسمك والحروف شواهد، إني مددت الكف حتى تنقشي. أما دبي فهي التي أحبها وأسماها وطنه، وإليها تتوجه أشرع سفنه. هذه الإمارة من روائعنا، أحببتها أسميتها وطني. الموجعات والشراع أنا، من غيرها تشتاقها سفني. النجم أنت وأنت قبلتنا، فتشاوفي يا درة المدن. أما عن تونس الخضراء فقال أنت الأميرة والمنى والعرش قلبي، فاجلسي، لا لن يحبك عاشق مثلي، فهذا محبسي. وعن بغداد فهي حبيبة الشاعر منذ الأزل، وهي لم تخلق إلا له، أحب وجهها وقد بكت حبه حكاية تروى. بغداد أنت حبيبتي لا تخجلي، منذ الوجود خلقت يا بغداد لي. أحببت وجهك والغرام حكاية، مثل الدماء تدفقت بمفاصلي. لا لست أنسى يوم جنتك مغرما، وتراقصت قرب الفرات جداولي. إني أصدق بيت شعر رائع، ما الحب إلا للحبيب الأولي.
أما مصر الأم التي ترك كلبه فيها فقد راح يبكيها ولتنهل دموعه في النيل، دموعه في النيل. لو باحت الأهرام بالحب النقي لعلمت أن القلب لم يرحل معي. ها قد سكبت الحب عطر قصيدة فتنعمي بالحب ثم تدلعي. كل البلابل في ربوعك أنشدت والكون يصغي في الجهات الأربع. وعن عمان الأردن فهي أجمل الأسماء على شفة شاعرنا، شعبها شعبه. خبر أنا آت إلى مدن أحببتها أودعتها قيمي، آت إلى عمان من تعبي، قولي هلا يا زينة الأمم. بقلم الشاعر شاعر الغربة شرب البعيني. غربي عربي، عربي غربي، معي أنا نبيعة حدارة من أستراليا مباشرةً.